مرحبا بكم مع أمولة بنة اليوم طاجين مغربي بن على بنة مع أمولة على طريقتي بالطبيعة معاه باش نحضروا خبز صحي ما تشبعوش منه يا جماعة. ما تنساوش لايك وبارتاج ونشوفوا بعضنا نشوفوا الطريقة. ناخذوا الطاجين بطبيعة الحال باش نحضروا فيه الطاجين متاعنا. حطيتولي شوية معناها زيت، حطيت شوية بصل بزيت شوية. وهوني اخترت بالنسبة للحم اخترت اللحم البقري، تنجموا تحطوا انتم اللحم العلوش وتنجموا زيادة تعملوه بالدجاج كان ما تحبوش يعني اللحم والكل. بنين بنين بنين. دونك نفوحوا بالطبيعه شويه ملح شويه ثوم بزيت شويه كركم، كركم تبلو كرويه، فلفل زينه حطيت هوني زياده فلفل سامحوني الزنجبيل. لفاح بطبيعة الحال متاع البقري شاركته معاكم، نخليوه هكا يطيب بشويه اللحم متاعنا ونمشيو نحضروا الخبز. خديت هوني النخاله، معاها حطيت شويه فرينة القمح، ماما ربي يفضلها. حطيت شويه كركم وفاح الخبز بالطبيعه هذاك شويه سينوش حبه حلاوه وبسباس. وهوني بالنسبه للماء خديت كاس ماء حطيت فيه مغرفه صغيره سكر البني هذاك، ولا تحطوا زيت عسل وساشي خميره متاع الخبز، نخليوهم هكا شويه مع بعضهم. ومن بعد نصبوا هكا على الخليط متاعنا، وكل مره نضيفوا شويه الماء الدافي ونعجنوا شكلهم هكا كعبيرات باش ناخذ طبق نتاع الفور نتاعي. انا حبيت نعمله بالشكل هذايا. الخبز تنجم تحضروه للعيد زاده بنه على بنه بنين برشا وصحي زاده الاهم، من غير يعني برشا مكونات. النخاله تعرفوا المنافع نتاعها وفرينة القمح زاده كيف كيف. شكلتهم انا كعبيرات بالشكل هذايا ونغطيه ونخليه بطبيعه الحال ربع ساعه 4 درجات الخبز نتاعي يرتاح. نرجعوني للطاجين نتاعي نقلب بالطبيعه اللحم مع الفحات والكل. حطيت انا بزيت بصل كما قلت لكم، انا حبيت اللحم البقري، تنجموا نتوما تاخذوا اللحم العلوش تعملوا هكا بالطريقه اللي باش نبارطاجيها معكم. قرصت اللحم بدا بطبيعه معناها قريب ما نبدا باش يطيب كل اللحم، دونك باش نحط بالشكل هذايا. تحطوا الخضره اللي تحبوا عليها نتوما. هاكا طبق يعني مغذي بنين برشا. قدمته بالطبيعه على طريقتي، ممكن فما برشا طرق اخرى انا ما نعرفهمش. بطبيعه الحال الطريقه هذه معناها طريقتي انا حبيت نقدم بالشكل هذايا. وبطبيعه الحال طاجين المغربي بن على بنه انا ذقته قداش من مره، حاجه ولا اروع. وتنجموا تعملوه بالدجاج باللحم العلوش بالحوت بن على بنه، من اجمل الاطباق اللي نحبهم الحقيقه. هذاك علاش حبيت نبارطاجي معاكم. تقصوا هيك بتروفيت يعني بالشكل هذا كيما قاعدين تحطوا يعني بتنجان، تنجموا تحطوا القراع اللي تحبوا انتم. انا اخترت هكا بطاطا، حطيت الاسفناريه البصل الطماطم رشه هيك المعدنوس من فوق، وحطيت بالطبيعه الزيتون في ميزون بطبيعه الحال. الزيتون يعني ملح وديما معاكم. زدت هوني الكيس هذا كيما تشوفوا 200 ملل، حطيت تقريبا اقل من الشطر اكثر شويه من الشطر نتاع الكيس كيما قاعدين تشوفوا. وباش نغطي ونخلي الطاجين نتاعي يطيب في عقل عقله. بطبيعه الحال النار لازمها تكون هاديه باش الطاجين نتاعنا يطيب ويحضر ويكون زاده بنين. ما نحكي لكمش قداش قلت لكم من ابن الاطباق اللي ما جربوا حتى مره. لازم تجربوه الطاجين المغربي بنه على بنه. اكيد بتاتخ اشقائنا المغاربه يحضروه بطريقه ما احسن. انا اليوم حبيت نبارطاجي معاكم فكره تنجموا تعملوها في العيد زاده بنه على بنه. رجعت الخبز نتاعي جوست راهو بالماء هكا، وكان تحبوا بالحليب تنجموا، انا جوست بالماء هكا من فوق. ندهن بالبانسو وندخل الفور على اعلى درجه. نقاويو الفور نتاعنا ونخليوه بين ربع ساعه 4 دراج حتى لين يحضر الخبز نتاعنا. بنين برشا وساهل. ترشوا زاده كيف كيف وني كان تحبوا اللفاح نتاع الخبز يعني شويه سمسم شويه سينوج اللي تحبوا نتوما على الخبز. ومن بعد بطبيعه الحال سي بارتي للفور كما قلت لكم. الفور يكون على اعلى درجه، ومهم برشا نخليو الخبز نتاعنا يرتاح يعني بين 4 دراج. نصيف ساعه ولا حتى ربع ساعه كيف كيف يعني بحال الكوجينه وحال الطقس يعني سخون. رجعت هوني للطاجين نتاعي. حطينا الخبيزات وهوني حطيت كاينات الفلفل، وتنجموا تحطوا زبيب اذا تحبوا كيفي انا معناها نحب الزبيب في الطاجين. سينو تنجموا زيد تضيفوا العوينه الشايحه. هذه الطريقه اللي حبيت انا نبارطاجيها معكم. قولوا لي في التعليقات كان نتوما تحبوه النوع هذا نتاع الطاجين ولا ذقتوه قبل زاده ولا حضرتوه باي نوع نتاع اللحم. تنجموا ان شاء الله نبارطاجي معكم بطرق مختلفه. نقول لاصحابي المغاربه ربي يفضلكم ميرسي بوكو، لاني ذقت عندهم وما شاء الله يعني بنه على بنه. حبيت نجربوا انا المره هذه بكيف كيف، وحبيت نبارطاجي معكم الفكره تنجموا تحضروها حتى في العيد. الطاجين نتاعنا هوني احضر جوست مازال سخون باش نهز هكا ونوريكم. ما نحكيكمش على الريحه وعلى البنه يا جماعه. وسورتو الخضره تنجموا تحطوا اي نوع نتاع خضره تحبوا عليها. بطبيعه الحال رشه المعدنوس هكا من فوق لازمه. هذه هي غوصتنا. حبيت نوريكم اللحم
لاني انا هذا الطاجين حضرته لضيافي، دونك حبيت هكا نوريكم جوست اللحم هكا كيفاش حضر وطاب. الصوص زاده كيف كيف بنه على بنه، وكيف كيف زاده كيما قلت لكم تنجموا راو تحضروه باي نوع نتاع اللحم، حتى في العيد حاجه بنه على بنه. وسورتو الخضره تنجموا تحطوا اي نوع نتاع خضره نتوما تشتهيوها ولا ديما تحبوها. حبيت نوريكم زاده الخبز جاي فاوح ما شاء الله بنه على بنه، تنجموا تحضروه زاده كيف كيف، سورتو اللي يحبوا الوصفات الصحيه كيفي هاكا طاجين بنه على بنه، والخبز زاده كيف كيف. ما تنساوش قاعدين تفرجوا في الفيديو لايك وبارتاج، وتابعوني على قناتي على اليوتيوب اسمها كيتشن امال تونيزيان، تلقاو الرابط على صفحتي بالطبيعه. هذه طاجين مغربي على طريقتي، وكيف كيف الخبز بنه على بنه. في امان الله الناس الكل، نحبكم برشا، ان شاء الله تعجبكم الغوسيت، وان شاء الله نتوما زاده تجربوها. بسلامه.